السلام عليكم خوتي. من قبل كنا عرضنا عليكم le salon فيتو، هذه المرة خوتنا واليوم تحديدا جبنا لكم الشبيه تاعو، جبنا لكم le salon ايفا الشبيه تاع le salon فيتو. خوتنا خدمة واحدة لكن يختلفوا في ال design، يختلفوا في ال design يعني، وال fournisseur واحد، يعني اللي يصنع هذا le salon ولا هذا الصالونات سواء الايفا ولا الفيتو واحد. خوتنا خونا فريد اللي نشكروه ونقدموا له تحياتنا بالمناسبة. le salon ايفا هايل بزاف كيما راكم تشوفوا فيه خوتنا، فيه six places، فيه six places خوتنا. وشوفوا la finition تاع القماش، القماش تاعو هايل بزاف كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله خوتنا، خدمة متقونه. شوفوا التقسيم هنا في les accoudoirs خوتنا، خدمة يعني قوة قوة الله يبارك. وشوفوا الخياطة تاعو متناسقه خوتنا، الفصاله تاعو هايلة بزاف، يعني ما تلقاوش هذاك le défaut. يعني يعجبوني les salons تاع خونا فريد يجو متقونين خوتنا، يعني ناس محترفه راهي تخدم في هذا الصالونات. وشوفوا une place تاعو، شوفوا ال banquette تاع une place خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله، خدمة قوة قوة قوة، خدمة الله يبارك خوتنا. même القعدة تاع هذا le salon هايلة بزاف. نروحوا للمحتوى تاع le salon خوتنا، ال matelas في ال D 30، ال matelas تاع le salon تاعكم خوتنا راهي في ال D 30 بال ressort، راهي في ال D 30 بال ressort خوتنا. والقماش تاعو راهو anti-tache، يعني اي tache غير ب lingette وتتنحى. كي نقول لك اي tache غير ب lingette وتتنحى، معناتها اي tache غير ب lingette وتتنحى. عندكم الهيكل الداخلي، الهيكل الداخلي تاع le salon ايفا راهو كامل en bois rouge، راهو كامل en bois rouge خوتنا. نشوفوا la finition في ال derrière، la finition في la face وفي ال derrière خوتنا. شوفوا ال derrière تاعو خوتنا، خدمة يعني متقونه، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، حاجة ما شاء الله. la finition من القدام ومن اللور خوتنا، يعني le salon تاعكم هايل بزاف ب les jetés كيما راكم تشوفوا خوتنا. la couleur هذه بزاف شابه، la couleur تاع هذا le salon هايلة بزاف خوتنا، في ال vert militaire حاجة الله يبارك. والالوان موجودة خوتنا، الالوان disponibles، الوان راهي متوفرة هنا بمحل اثاث ثقة. وروحوا شوفوا خوتنا، روحوا تشوفوا le pied تاع le salon في ال fer forgé خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله، يعني حديد، حاجة solide خوتنا. وشوفوا هذا ال motif هنايا خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله خوتنا. le salon تاعكم هايل بزاف. السعر تاع le salon ايفا خوتنا 14 مليون و800، 14 مليون و800 بالنقل 58 ولاية. النقل راهو يشمل 58 ولاية خوتنا. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.